الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خصوصا على أول الصحابة أمير المؤمنين أبي بكر الصديق بن قحافة رضي الله تعالى وعلى الناطق بالحق والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وعلى القمرين النيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله بن سعيد رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمي المكرمين عند الله وعند الناس أمير المؤمنين أبي عمرة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى البقية من العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد